في الاخر في BGL 1، غنلقاو BGL 1 قطعت لنا غير في une seule، عندنا غير une seule bande. يعني شنو هي؟ قطعت لنا غير بلاصه وحده، donc عطاتنا un seul fragment. نتمناو هاد la schéma هادي تكون فهمتوها، بان les enzymes كيقطعوا لنا في deux sites. يعني يقدر يقطع لنا هنا ويقطع لنا هنا باش يعطينا هاد ال bande الاولى وال bande الثانيه على 4. اوكي، 60، 2100، 3200، 3150، 4200. Donc هذاك هو la somme، 4200. يا هاد اما اللي ما فهمش راه كي يتمنى بزاف ديال les méthodes بحال باش وصلوا المعلومه. هادشي علاش حنايا كنحاولوا نشرحوا بزاف des méthodes باش بزاف يفهموا. هذا هو l'intérêt ديالنا من هذا الفيديو كاع كامل. Young heart gotta beat, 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 beat. Bonjour, aujourd'hui on est intéressé à le compte rendu de la biologie moléculaire. La première séance, غادي نشوفوها aujourd'hui cette vidéo-là. Après on va voir dans la deuxième vidéo, on va voir la deuxième séance. On a intéressé la résumé qui vous intéressait beaucoup. Ce résumé, il a beaucoup de choses essentielles pour comprendre l'intérêt de la séance. On va attaquer point par point, ok, pour la première séance de la TP de la biologie moléculaire. Ok, on va parler doucement, on va parler doucement sur chaque point et on a expliqué bien chaque point. Pour l'essentiel, on a connu tous que le plasmide est un élément génétique extra-chromosomique, ok? Et autonome formé par une molécule d'ADN bicaténaire. Les caractères ديالو sont des molécules autoréplicatives et dispensables. La taille ديالو c'était très variable. La taille ما عندهمش حتى بالنسبة les plasmides كلهم بحال بحال. Non, c'est très variable à la fonction de le poids moléculaire. On va voir d'abord la classification chez les bactéries. Il existe des plasmides spécifiques du prokaryote et ceux-ci spécifiques des eucaryotes. Ok, on a des plasmides qui sont spécifiques pour les prokaryotes et aussi on a les plasmides qui sont spécifiques pour les eucaryotes. Les eucaryotes, on s'appelle les plasmides navettes. Ok, les types ديالو، on a les types cryptiques, métaboliques ou dégradatifs. Ok, pour la première séance, on a déjà préparé une solution avant de commencer la manipulation qu'on a déjà fait dans la séance de TP. On a préparé les solutions. La première solution, c'est qui a le glucose, le tris et le DTA. Ok? Après, on va voir l'intérêt de chaque solution. Elle fait quoi, elle fait quoi, elle fait quoi. Mais jusqu'à d'abord, on va intéresser jusqu'à et دابا في هاد الوقيته هادي on va intéresser pour la quantité de chaque molécule de chaque solution. Ok? On va voir le glucose. Le glucose, on a vu la solution mère. La solution mère, c'est le CI. Ok? La solution mère, il y a le CI. Et la solution diluée. Et on va. Oui, on a la solution diluée, هي CF, la concentration finale. Et le volume final, هو 5000 et l'autre microlitres. Et on va chercher AVE. VE, comment on va chercher AVE? VE, on va chercher avec la relation de CI, VI est égal à CF, VF. CI, VI est égal à CF, VF. VI est égal à CF, VF sur CI. Ok. هنايا غادي نقدروا باننا نلقاو les solutions, la concentration, la quantité ديال VI شحال بالنسبه ل chaque solution. بحال دابا عندنا غليكوز عندنا فيها CI 1 mole et CF ديالو 50 millimoles et عندنا VF ديالو 5000 microlitres. Donc, par cette relation, on va trouver que VI est égal à CF, VF. CF VF على CI اللي هي كتساوي لنا 250 microlitres. Après la calcul que tu as fait d'abord, tu vas trouver que la résultat était 250 microlitres, ok. Après, on va partir à Tris. Le Tris, on a 1 mol de solution mère de CI, 25 millimoles, on a des solutions du l'ISCF, on a VI 200, on a VI après le calcul, on va trouver 125 microlitres. Et après EDTA, on a 1 mol de CI, on a 10 millimoles de CF, et après le calcul, on va trouver 50 microlitres. Après le calcul, tu vas trouver cette résultat. On va passer pour la deuxième solution. La deuxième solution, on a NaOH و STS. NaOH درنا فيه DN وعن في CI وعندنا 0,2 N. C'était tout dans le polycope de TP. On va voir. Attends. ها هو كنتمنى ما تكونش مقلوبه لكم. ها هما solution 1 ها شحال درنا فيه ها هما. المهم نديوش على ال polycope راكم عارفين تكونوا متبعين مع les profs كتبقاو تخربقوا ال polycope بحال هكا كلشي كنظن راه كلشي راه بحالي. المهم ها هما les glucoses, les concentrations qu'on a déjà fait. ها هما la solution جوج NaOH SDS et la solution 3 ها هما هادو. المهم نباسيو هادشي هذا اللي بالنسبه les calculs وهاد التخربيق هذا نباسيو هاد les calculs هادو وغادي نلقاو بان après les calculs, après fait ça, غادي نلقاو les calculs. دابا اللي كيهمنا هما l'intérêt de chaque solution. L'intérêt ديالو شنو هو l'intérêt بحالاش درنا solution 1 علاش درناه علاش درنا solution 2 علاش نزيدو solution 3 ok. دابا حنا شنو قلنا قلنا l'intérêt من هاد la séance كامله هي extraction ديال plasmide ياك. Donc هنايا في solution 1 كنديرو préparation à l'éclatation ou la lyse يعني كنوجدوها باش تفرقع عندنا داك الاخر ok. Préparation à l'éclatation ou la lyse. Le glucose شنو كيدير pour avoir un milieu isotonique كيخلي لنا ال milieu isotonique ok مزيان. Tris HCl, Tris HCl سيدي كيدير لنا tampon pour pH reste stable كيبقى هو comme un tampon كيخلي لنا pH يبقى stable, stabilisation ديال pH. L'EDTA كي protéger لنا l'ADN contre la nucléase, inhibe la nucléase كي inhiber لنا داك la nucléase باش ما يوقعش ok. Et solution 2, il y a de la mousse cause de la SDS. كيوقع عندنا واحد la mousse بسبب ديك SDS اللي غنزيدوها. قلنا NaOH شنو كيدير لنا assécher le milieu alcalin مزيان. SDS, c'est un détergent pour éclater les cellules ou pour la lyse de la cellule. Ok. عندنا هنايا la précipitation. في la solution 3, la précipitation يعني كنردوه insoluble, la précipitation كنردوه insoluble. L'acétate d'ammonium اللي كنديروه في la solution 3 هو كنحتاجو غير acétate d'ammonium علاش pour précipitation ce qui est grosse molécule, ok. مزيان ندوزو ال manipulation دابا اللي غادي دوزو تبعوها معايا en ligne sur la feuille باش نفهموها كاملين ok. كنتمنى هكا وما نتمناش نكون خربقتكم المهم نتمنى نكون غادي معكم مزيان ان شاء الله. Ok غنبداو في ال manipulation ديالنا. Ok قلنا بان le tube عندنا هنايا غادي نزيدوه واحد فيه 1500 déjà كان préparé لنا واحد كان préparé لنا les profs واحد ال milieu راه ما هضرنا عليه راه كان préparé لنا les profs هو les tubes épendyes stériles. Ok كنوقعوا centrifugation كيوقع لنا واحد كيبقى لنا واحد الكيلو هنايا وكيبقى لنا ال surnageant كان éliminer يو داك ال surnageant كيبقى لنا غير الكيلو شنو كنزيدو عليه 100 microlitres ديال solution. Solution اشنو قلنا كي préparer لنا l'éclatation ou la lyse. Ok منين كنزيدو هذيك 100 microlitres ديال solution 1 شنو كنديرو له كن mélanger يوه par ال vortex وكنخليو واحد 5 minutes à température ambiante de la cellule. Température ambiante هما ديك la température اللي كتكون في la salle ambiante يعني ال température اللي عايشين فيها حنايا déjà يعني ما نحتاجوش نديروها في واحد ال bain-marie ولا شي حاجه بحال هكا ولا في la glace ولا شي حاجه. المهم on va passer à suspension trouble. كنلقاو بحال هكا les suspensions troubles بحال واحد الشعيرات ولا شي حاجه بحال هكا كنزيدو عليهم واحد 200 microlitres ديال solution 2. Donc. زدنا عليها 100 microlitres ديال S ديال solution 1. دابا نزيدو عليها 200 microlitres ديال solution 2. كنديروا لها واحد ال mélange doucement. كتشدي داك le tube هكا كتبقاو كتقلبوه بحال هاد ال méthode هادي هكا, ok? وكنديرو في la glace pendant 5 minutes, ok? ملي كنديرو في la glace pendant 5 minutes شنو كيوقع لنا؟ كي inhiber لنا. علاش؟ دابا les profs يقول لك علاش درنا داك ال mélange داك الاخر داك la solution علاش درناهم في الاخر في la glace 5 minutes؟ تقول له pour inhiber la nucléase باش ما يوقعناش la nucléase, ok? كنزيدو عليه واحد 150 microlitres ديال solution 3 يعني كنديرو له واحد ال mélange doucement حتى هما كيف la méthode que j'ai déjà vue وكنديرو واحد 15 minutes في la glace. Après ça, on va faire la centrifugation. La centrifugation, la somme des solutions qu'on a déjà fait, on a 100 plus 200 plus 150 microlitres qui atteint la sommation, on a 450 اللي هي la somme des trois solutions. Ok. منين كنديروا la centrifugation, toujours on a trouvé le kilo ici, le surnageant. Le kilo et le surnageant, c'est les molécules d'ADN. Ok. هنايا ملي غادي نزيدو soit غادي نديرو له l'éthanol, soit غنديرو l'isopropanol. الا درنا l'éthanol غادي نديرو deux fois هاد la quantité هادي يعني نديرو ايثانول نديرو 900. الا كنا غنديرو isopropanol غنديرو غير un seul volume يعني غنديرو غير 450 الاخر 450 microlitres ديال isopropanol, ok? نتمنى هادي تكون هادي. علاش؟ باش نديرو précipiter les plasmides باش ن précipiter les plasmides داك l'éthanol, ok? غادي نليسيو précipiter يعني pendant 20 minutes à 20 degrés Celsius و غادي نديرو له واحد centrifugation à haute vitesse, centrifugation à haute vitesse. غادي نحصلو على ال kilo surnageant ديالنا وغادي نستوكيو l'ADN plasmide من نستوكيوه في واحد الدرجة ديال 20 degrés Celsius. غادي حتى غادي نكملوه في la deuxième séance نكملو هاد la manipulation ديالنا, ok? دابا jusqu'à d'abord نتمنى ان كلشي يكون مفهوم في هاد la manipulation الاولى. شرحتها بشويه وكنتمنى انكم تكونوا فهمتونا في هاد الطريقه هاد الاولى. Donc دابا غنمشيو la carte de restriction باش نتمنى انكم تكونوا فاهمينها مزيان. بالنسبه la carte de restriction غادي نشرحها لكم بطريقتي انا ونتمنى انكم تفهموها. كاين des méthodes كاين des différentes méthodes كي باش كتصايب هاد la carte de restriction بحال هادي ولكن هذا دابا غادي نجيو نقولوا بان عندنا واحد ال marqueur هو هذا واحد جوج عندنا واحد ال plasmide native. Attends واحد minute باش تشوفوا هنايا. هاي هاد la courbe تنشرحها لكم في شي فيديو واحد اخر ان شاء الله. ما عندناش دابا وقت ليها حيت déjà طولنا الفيديو بزاف ما عندناش كنديرو دابا نشرحوها دابا. دابا غنشرحو لكم. قلنا ال troisième قلنا بان غنديرو واحد انزيم سميتو HindIII, HindIII اللي كيدير لنا هاد la coupure هادي A A G C T T T T C G A A كيقطع لنا من A وكيقطع لنا من A, ok? هنا غير باش تعرفوا la forme ديالو كيفاش كيدير يقطع. BglI نديروها في ال 4 وعندنا HindIII plus BglI. Ok, on est toujours connu que le sens de migration se fait dans le sens. يعني غنشوفوهم plus en détail في la deuxième séance كيفاش كيوقع لنا هاد la migration ان شاء الله. Tout d'abord, on va هادو بعداتي هادو sont des bandes d'ADN, sont des bandes من شحال فيهم ناخذ des fragments d'ADN شحال فيهم؟ بحال دابا هاد la bande هادي شحال فيها تكون فيها من fragments d'ADN؟ كتكون فيها parmi les milliards des fragments d'ADN كيكونوا في هاد les bandes هادو. واخا كتشوف يعني ما تقولش بان كاينه كل fragment فيها un seul ADN لا des milliards des fragments d'ADN, ok? On va passer à la carte de restriction ديالنا. خصنا شي وريقه ونخدمو فيها ensemble باش نفهمو في كاملين كيفاش. نتمناو نلقاو شي وريقه. ها هي. ناخدو شي stylo. سمحوا لنا. OK, دابا غادي نخدمو ensemble. اول حاجه, فيما تبغيو تخدموا كيعطيكم في les exercices اللي غيعطينا حنايا في التاديات, داك التخربيق ديال les examens, داكشي غيكون عندك la somme بال kilobase هنايا, la somme ديال هاد la carte de restriction. بحال دابا عندنا هنايا la somme ديالها هي 4200. كي درت عرفتها؟ Par هاد la courbure هادي اللي قلت لكم غنشرحها لكم من بعد ان شاء الله. كنديرو بزاف ديال المسائل تما. حنا دابا نمشيو لل méthode اللي كنخدمو بها في التمارين. ما كيعطيكش بانك تحسب, ما كيعطيكش هاد la carte de restriction بحال هكا, كيعطيك نص يعني مكتوب هكا, كيكون عاطيك la somme ديالها شحال كتساوي. OK, حنايا اول حاجه منين درنا هنايا, منين درنا n 3, قطعنا بحال عندنا هنايا هذا قطعنا هنايا وقطعنا هنايا مثلا, غير مثلا يعني خلانا une bande هنا وخلانا une bande هنا, mais la bande اللي هنايا صغيره على la bande اللي هنايا. اللي صغير هو اللي كيتميغرا بزاف. OK, اللي صغير هو اللي كيهبط بزاف لتحت. Donc هذه 600. منين غادي نمشيو نشوفو في الاخر في BGL 1, غنلقاو BGL 1 قطعت لنا غير في une seule, عندنا غير une seule bande. يعني شنو هي؟ قطعت لنا غير بلاصه وحده, donc عطاتنا un seul fragment. نتمناو هاد la schéma هادي تكون فهمتوها, بان les enzymes كيقطعوا لنا في deux sites, يعني يقدر يقطع لنا هنا ويقطع لنا هنا باش يعطينا هاد ال bande الاولى وال bande الثانيه, والصغيره هي اللي كتميغرا لتحت والكبيره كتبقى الفوق. عندنا عاوتاني ملي كتقطع غير مره كيبقى كي بحال واحد الدويره, بحال واحد نقولوا شنو شي حاجه مدوره كنعرفوها, دمليج ديال البنات ولا شي حاجه. كيكون عندك هكا, الا هرستيه من هنايا غيبقى مفتوح هكا, ولا هرستيه من جوج جهات غادي يتفتح جوج, يبقى لك طرف بوحديتو وطرف بوحديتو. هي هاد la méthode هكا. نتمنى تكونوا فهمتوها. OK, on va passer à autre chose. منين كنديرو HIND 3 plus BGL 1, كنلقاو هاد migration هادي. Donc هنايا كنلقاو بان 600 600 ما تقاستش. Donc شنو كتعني؟ كتعني اننا منين درنا HIND بوحديتو قطعنا جوج مرات, يعني قطعنا هنايا وقطعنا هنايا. Donc هاد la somme هادي, هاد l'espace هادي كامله هي 600. ياك؟ هاد l'espace هادي هي 600. علاش عرفتها؟ حيتاش منين درنا BGL 1 و HIND 3 عطانا 600 هنايا ما مقيوساش بجوج, يعني بقات هنايا. كان جا شي واحد وقطع في هاد ال partie هادي, نقدروا نقولوا بان possible ان هاد, شنقول لك, بان BGL 1 جات قطعت هنايا عليها عطانا. ولكن BGL 1 فين قطعت؟ قطعت في هنايا في 3600, قسمتها على جوج. فهمتي؟ هاي الا جينا la sommation تاعها تلقى 3600. Donc هنايا قطعت BGL 1. دابا حنايا المهم عرفنا هي HIND كاينه هنايا, HIND 3 كاينه هنا وكاينه هنا. OK, باش غتسهلوا عليكم واحد الخدمه بزاف, شنو قلنا؟ قلنا la sommation ديال هذا هي 4200. ديما داك 4200 قسموها على 4. OK, مصباح وانا نشرح باش كلشي في ال zéro, donc نعاودو ان شاء الله. قلت لكم 4200 قسموها على 4. OK, ملي كنقسموها على 4 شنو كتجينا؟ كتجينا 1050 1050 1050. C'est-à-dire quoi؟ شنو غنديرو هنايا؟ غادي ناخدو هاد ال fragment هذا كامل. ارانا ستيلو, ناخدو هاد ال fragment كامل نعاودو نشرحوه هنايا. لا، قبل ما نشرح تما لقيت راسي داكشي كاع ما تصور. كنقسمو على 4, ها هو 4. كنجيبو في هاد ال fragment هادي كتساوي 1050, ياك؟ هنايا 1050, هنايا 1050, هنايا 1050. ملي كنجيو هنا كنديرو 1050, 2100, 3200, 3150, 4200. Donc هذاك هو la somme, 4200, ياك؟ 4200, مزيان. حنا عارفين N 3 فين قطعت, ياك؟ عارفين les sommations ديال N 3 فين قطعو, فين هنايا. Donc عندنا حنا واحد 3000، سمحوا لي كنشرح بواحد الطريقه اللي بعض يشوفها باني كنعقدها. هذوك اللي فاهمين هاد، اما اللي ما فاهمش راه كيتمنى بزاف ديال les méthodes بحال باش يوصلوا المعلومه. هادشي علاش حنايا كنحاولوا نشرحوا بزاف des méthodes باش بزاف يفهموا. هذا هو l'intérêt ديالنا من هذا الفيديو كاع كامل. Donc اللي كيشوف راسو فهمها مزيان، برافو عليه. نتلاقى في la séance, la deuxième séance ان شاء الله. نيم دابا نلونسي لكم فوقاش اللوحه ان شاء الله. Donc تابونا باش ما تنساش، باش من نلوح la séance توصل لك عبر notification في التليفون ديالك. خلينا هنايا، قلنا 4200، 600، 3000. قلنا عندنا، عرفنا هنايا كيقطع N3، كيقطع في هاد ال partie هادي، كيقطع يعني هنا، كيقطع هنا وكيقطع هنا. كيبقى لنا هاد ال fragment هذا، هاد ال fragment هذا الكبير. هاد ال fragment هذا هو هاد ال fragment هذا الكبير ديال N3. كاين fragment كبير قلنا وكاين fragment صغير. Donc حنايا منين درنا هاد الاخر gel d'électrophorèse، بانت لنا بان هاد ال fragment هذا قطع فيه ال BglI، قطع لنا جوج ديال البلايص. برافو، قطع لنا جوج البلايص. Donc ملي غنجيو نحسبو هاد les parties هادي 2200، 2400، غنجيو ناخدو بحال دابا 2200. هنايا عندنا واحد la la facilité باننا نمشيو في les deux sens، نمشيو soit في اليمين، soit على اليمين، soit على اليسار. OK، ما عندناش مشكل. المهم غادي نحاول نشرح لكم les TD الا ان شاء الله توفقت وتصايبتهم. غنحاول نشرح لكم les TD مزيان في هذا الباب هذا ديال les cartes de restriction ان شاء الله، وغنهضر مع الدراري اللي فاهمين مزيان يشرحوها ان شاء الله ونبيبليها لكم في la chaîne ان شاء الله. واللي كيشوف راسو كيقدر يتكونتاكتا معايا وفاهم شي لعيبه يصورها فيديو وانا نبيبليها في la chaîne، ما عنديش gramme de مشكل. خلينا نكملو دابا. N3 كدا كدا، قلنا بان غادي نقطعو هنايا 2200، 1400، غادي نقطعو، غنحسبو 2200. ملي كنمشيو هنا 2000، 1050، 2100، في هنا غنزيدو واحد شويه وكنلقاو 2200 هنا. Donc BglI قطعت في 2200 هنا. نتمنى ان تكونوا فهمتوها. هات هنايا انا مشيت من اليمين لليسار، وملي كنت كنشرح لكم مشيت من اليسار لليمين، يعني ما كاينش مشكل هنايا. ولكن كاين مشكل ملي كيكونوا كتختار واحد le sens كتمشي فيه نيشان، ملي كيكون عندك بزاف ديال les enzymes وعندك كل enzyme كيقطع deux sites ou plus. Donc كنتمنى ان ال première séance تكونوا فهمتوها مزيان، ونتلاقاو ان شاء الله في la deuxième séance باش نشرحوا لكم ان شاء الله la deuxième séance par cette méthode-là. اذا عجبتكم هاد الشرح هذا، ما تنساوش انكم تدعمونا بداكشي اللي كيدار ان شاء الله. راكم عارفين، تعليقات، j'aime، partager et d'autres là. وما تنساوش اهم حاجه انكم تبارطاجيو مع الدراري اللي ما فاهمينش هادشي هذا. وان شاء الله نتلاقاو في la prochaine vidéo ان شاء الله.